السلام عليكم اخواني اخواتي ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. دونك اللي غادي نحاول نكمل فيه la dernière partie du redressement monophasé. Donc cette fois-ci je vais proposer un montage mixte, un montage qui regroupe deux thyristors avec deux diodes. Donc نتمنى ديروا abonner à ma chaîne قبل ما نبدا comme ça يوصلكم ديما الجديد de la formation. نتمنى تبارطاجيو مع les collègues تاعكم aussi. Donc on va commencer. Donc كيف قلت il s'agit d'un montage mixte. Donc في هذا le montage غادي نحاول donc là je vais écrire montage mixte. Donc في هذا le montage كيف قلت غادي نحاول rassembler deux thyristors. Voilà. Donc les deux thyristors غنديرهم à cathode commun. Ou bien sûr غادي نحاول ندير deux diodes comme vous pouvez voir. Donc à anode commun. Donc voilà. Donc هنايا غندير la charge. نخدمو montage RL. Voilà. RL. Donc là غادي ندير donc غادي نحاول ندير هنا l'alimentation. Voilà. Donc هنايا غادي نديرو la tension U. Voilà, donc هادو les deux parties راه مكاينينش bien sûr. Donc هنايا A B. Donc voilà. Donc هذا الثيرستور الاول، هذا الثيرستور الثاني، هذا لا ديود الاول، هذا لا ديود الثاني. دونك هنايا لو مونتاج بيان سور راه تقريبا كيشبه لو مونتاج 4 thyristors ولا 4 ديود. دونك ديما كنخدم لو برينسيپ تاع الغروبمون دي thyristors ولا لي ديود à cathode commun et anode commun. Donc là غادي تكون عندي لا طونسيون اللي غادي نحاول نفيزياليزيها ولا نرسم ليها لا ليغ تاعها. دونك هنا غتكون لا طونسيون اي. دونك on n'oublie pas que la tension I c'est une tension sinusoïdale اللي غتكتب على شكل U max sinus اوميغا تي. بيان سور انا الديفازاج دونك هنا ما واخداش الديفازاج، واخده الديفازاج ايكال زيرو. دونك لا هاد لا طونسيون U بيان سور c'est une tension كيف قلت sinusoïdale. دونك غتانيلا في كابي. Donc ici غتكون une tension positive ou la alternance positive, ou ici غتكون une alternance négative. Donc هذه هي la tension U max et là c'est la tension I de θ. Donc θ. Donc هنا تنكتب اوميغا تي. دونك اوميغا تي الا درنا changement de variable راه هي θ. D'accord. Donc là donc c'est une alternance positive et là c'est une alternance négative. غناخد alpha هي l'angle d'amorçage. يعني une fois كنعطي l'angle une fois كنامورسي لو تيريستور كنامورسي في واحد θ ولا واحد الفا. دونك لا غادي نبدا. دونك في l'alternance بوزيتيف نورمالمون اللي سونسي يخدم. دونك كيفاش غندير باش نعرف شكون غيخدم؟ دونك في l'alternance بوزيتيف كتكون عندي بلس موان. دونك هادو مجموعين ا كاتود كوما، يعني غنشوف الانود شكون اللي حداه البلس. دونك ها لانود تاع الاول وها لانود تاع الثاني. دونك هنا عندي البلس. دونك هنا تي ا. نشوف لي دو مجموعين ا كاتود كوما. دونك مجموعين باردون ا انود كوما. كنشوف الكاتود اللي حداه الموان. دونك هنا هذا حداه الموان، هذا حداه البلس. دونك اللي حداه الموان هو اللي يخدم. يعني في l'alternance بوزيتيف نورمالمون سونسي يكون عندي تي 1 دي 2. وفي l'alternance نيجاتيف لا قلبت غتولي موان او وهنايا الفوق غتولي موان بلس. دونك هادو مجموعين من الكاتود. الانود اللي حدا البلس هو تي 2. دونك هنايا غتكون تي 2. دونك هاد لي دو مجموعين انود كوما. نشوف الكاتود اللي حدا الموان هو اللي غيخدم. دونك الكاتود هذا حدا البلس وهذا حدا الموان. دونك هنا تي 2 دي 1. نورمالمون هادشي اللي خصني نلقى. داكوغ. دونك غنبداو. دونك في l'alternance هنايا غندير الفا. دونك انا ديما كيف شفتوا معايا في لي مونتاج اللي قبل ما كنخدمش بالانترفال الاول من 0 لالفا. دونك كنخليه حتى الاخر. دونك لا غادي نبدا غندير من الفا لبي. دونك من الفا لبي غنكون عطيت لامورساج وبعدا ديجا من 0 لبي عندي دي 2 خدامه. تي 1 ما غتكونش خدامه. علاش؟ حتى نعطي لامورساج. يعني من الفا لبي عندي تي 1 امورسي. فوالا. و دي 2 باسونت. دونك شنو معنيت هادشي؟ دونك معنيتو كو في تي 1 ايغال في دي 2 ايغال 0. دونك نحط هادو ونجي ندير الواد مايل تاعي. دونك غندير المايل في هاد لا بوكل الكبيره.
شنو غتعطيني؟ غنحاول ندير جوج، غتعطيني يو موان في تي 1 موان، دونك لا مشيت كوم سا موان في، دونك وها الغوتور دونك هنا الكورون طالع، دونك لا طونسيون نازله في دي 2 موان في دي 2 ايغال ا زيرو. وغندير المايل في هاد البلاصه هادي باش نخرج باغ اكزومبل لا طونسيون ار ام اس تاع تي 2. دونك لا الكورون طالع، دونك لا طونسيون نازله، دونك في غتكون عندي في هادي، غنتبع هاد المايل في بلس في تي 2 بلس في دي 2 ايغال زيرو. دونك في الفوق شنو غيبقى لي عندي؟ غنحيد في دي 2 حيت باسون في تي 1 باسون، غتبقى ليا في ايغال يو، دونك غنحولها لوطر كوتي. وفي هذا في دي 2 الي نول حيت الي باسون، غتبقى ليا في تي 2 ايغال موان في. دونك هادو هما لي زيكواسيون في هاد البلاصه هادي. داكوغ، دونك نجي دابا نشوف من بي حتى لبي بلس الفا، بي بلس الفا. دونك من بي حتى لبي بلس الفا شنو تيوقع؟ داكوغ، دابا لا طونسيون كتولي نيجاتيف، يعني هاد لو كا الثاني، دونك شنو كيوقع بعدا؟ ديجا لا ديود دي 2 تتبلوكا. علاش؟ حيت هاد الكاثود هاد الكاثود كتولي داخله له اون طونسيون بوزيتيف، دونك هذا كيتبلوكا. هاد الكاثود هذا داخله له اون طونسيون نيجاتيف، يعني هاد دي 1 هو اللي غيكون باسون. دونك ها حنا نكتبوا دابا بي دي 1 باسونت. داكوغ، ونجي نشوفوا التيريستور تي 1. انا دابا لا طونسيون قلنا غتقلب، ولكن واخا لا طونسيون ولات نيجاتيف، حيت بارمي لي شوز اللي يخليو التيريستور يتبلوكا هو لو كورون واش باقي دايز ولا لا. دونك هنايا شنو كنلقى اون شارج اندكتيف، يعني واخا لا طونسيون كتانولا في بي، لو كورون كيبقى مازال دايز في تي 1. دونك تي 1 اونكور امورسي. علاش امورسي؟ كيف قلت حيت شارج اندكتيف. دونك دابا لا جيت نشوف شنو اللي غيبقى عندي خدام، غيبقى ليا المونتاج كوم سا، تي 1 مع دي 1 مع لا شارج ال ار. دونك بحال لي شنو هذا باسون بحال لي عندي خيط، يعني بحال لي كور سيركويتيت لا شارج. دونك هنايا في، هنايا كورون كوم سا، دونك هادي لا طونسيون في دي 1 وهادي في تي 1، هادي في دي 1 وهادي في. دونك غتكون في دي 1 ايغال في تي 1 ايغال زيرو، ودونك في ايغال زيرو. من بعد من وراء بي بلس الفا دو بي شنو غيوقع؟ لو كورون بيان سور غيتقادى، ما غيبقاش دايز اترافير تي 1، وغنتلاقى مع لامورساج عطيت التيريستور تي 2. يعني الا جبت داك لو كورون اللي كيدوز في يعني الا بقى الكورون كيدوز في تي 1 ومع ديك لانيولاسيون تاع الكورون امورسيت لو تيريستور الثاني، دونك وهذا كيتسمى لو فونكسيونمون كونتينيو. دونك لا في الالتيرنونس الثانيه ولا من مورا بي بلس الفا غيولي عندي تي 2 مع دي 1، دونك هادو غيوليو لي دو باسون. علاش؟ حيت تنتلاقى مع لامورساج عطيتو في هاد لو بوين، وفي ديجا من تولي لا طونسيون من هنايا نيجاتيف كيولي عندي هذا اللي خدام. دونك سو كي في لا طونسيون كوم سا تي 2 اي لو روتور اترافير دي 1. دونك شنو كيوقع؟ دونك غنكتب في تي 2 ايغال في دي 1 ايغال زيرو، ولا درت الواد مايل غتولي عندي المايل ايسي غيولي فيه موان يو، يعني غنولي واخده كوم سا وراجعه اترافير دي 1. دونك غتولي موان يو موان في تي 2 موان في دي 1 ايغال زيرو. دونك انا نضرب على هذا وهذا غتبقى لي لا طونسيون في ايغال موان يو. فوالا، وغنجي ندير المايل في هاد البلاصه هادي باش نخرج باغ اكزومبل لا طونسيون ار ام اس في دي 2. دونك في دي 2 راه تبقى عندي نفس هاد ليكواسيون هادي. دونك في دي 2 ايغال موان في تي 2. دونك في تي 2 الي باسون غتبقى ليا موان في، وموان في كتساوي موان، دونك موان في غتساوي ليا لا طونسيون يو. داكوغ، دونك نجي دابا نشوف في لو بوين دو بي ولا من ورا دو بي. دونك هنا كتولي عندي لا طونسيون بوزيتيف، يعني تلقى راسي بحال اللي في الالتيرنونس الاولى. داكشي اللي نقول لكم انا، خليو هاد البلاصه هادي حتى الاخر. دونك من ورا دو بي
شنو غيوقع؟ لا طونسيون غتولي بوزيتيف، يعني لا ديود غتولي لا ديود اللي خدامه هي دي، على حساب هاد البلاصه هذه هي دي 2. ولكن التيريستور واخا لا طونسيون غتانولا، التيريستور الثاني غيبقى مامورسي، حيت هنايا واخا لا طونسيون كتامورسا تتانولا كيبقى عندي شويه الكورون دايز بين ما عطينا لامورساج تاع التيريستور تي اش 1. دونك لا غادي نكتب من 2 بي حتى ل 2 بي بلس الفا. دونك شنو غنلقى كيف قلت تي 2 encore amorcé. Par contre دي عوض دي 1 غتولي ليا دي 2 باسونت. دونك شنو كيولي عندي في لو سيركوي؟ دونك في لو سيركوي كيولي عندي، دونك ندوز une autre page. دونك كتولي عندي كوم سا، نحاول كيولي عندي لا T2 donc je ne sais pas pourquoi je fais ça. donc T2 مع D2 مع لا شارج LR، يعني هذا باسون وهذا باسون. دونك هنا بحال اللي كنحيد لا سورس ما كتبقاش لعندي. دونك لا دونك VT2 ايغال VD2 ايغال 0 حيت لي دو ils sont passants، وكتولي عندي هاد لا طونسيون في الا درت الواد مايل كتولي في ايغال 0. دونك لا هذا هو اللي عندي من الانترفال دو بي بلس الفا. دونك كون بديت ديريكتومون من 0 لالفا ما غاديش نعرف شكون لي كومبوزون اللي ديجا خدامين ولا اللي ديجا كانوا خدامين. داكوغ دونك لا ها هما لي زانفورماسيون كلهم عندي. دابا غنجي وشنو غندير؟ غادي نرسم لا طونسيون تو دابور، لا طونسيون في. دونك لا طونسيون في غنحاول ندير هنا الفا، هنا بي، الفا بلس بي بيان سور 2 بي و 2 بي هنايا 2 بي بلس الفا. دونك شنو لقينا من 0 لالفا؟ لقيناها هي من 2 بي ل 2 بي بلس الفا، لقينا لا طونسيون الي نول هي 0. من بعد من الفا لبي لقينا لا طونسيون ايغال ا يو. دونك ندير فوالا هي يو. دونك من بي الالفا بلس بي غادي نرجع بي الالفا بلس بي لقينا في ايغال 0. دونك هي 0 فوالا. عاوتاني من بي بلس الفا ل 2 بي عندي لا طونسيون نورمالمون موان يو. لقيت انا شنو لقيت ايسي لقيت في ايغال موان 1. دونك الا جيت ندير موان 1 غتخرج الفوق حيت اون نيجاتيف في هذه الحاله. فوالا دونك هاد لو مونتاج ولا هاد لالور بحال لالور تاع المونتاج ا 4 ديود اللي كنا لقينا ا 4 ديود كتخرج عندي لالور كوم سا. اولا مونتاج تو تيريستور افيك اون شارج ار تا هو لقينا له بحال هكا لالور تاعو. دونك لا فوالا دونك من 0 حتى ل بي. نرسمو باغ اكزومبل نرسم لا طونسيون من قبيله كنت نقول لا طونسيون ار ام اس. دونك سي لا طونسيون او مومون دو لو بلوكاج. ار ام اس طونسيون ار ام اس اللي سمعتوها سي لا طونسيون او مومون دو بلوكاج تاع ان كومبوزون. دونك باغ اكزومبل انا غنرسم في تي 2 نشوف في تي 2 فوالا نرسم في تي 2. دونك شحال لقينا في تي 2 في الاول؟ ايسي لقينا في تي 2 ايغال موان في. دونك من 0 لالفا ايغال موان في. شحال هي في؟ سي 0 ايغال موان في باردون ايغال موان في اسمحوا لي. دونك هنا من الفا لبي دونك جو مي ترومب. دونك في تي 2 هنايا من 0 لالفا لقينا هي 0 فوالا. من الفا لبي من الفا لبي شحال لقينا موان في. ها هي في الموان تاعها غيجي. دونك في ها البوين هنايا الموان تاعو غيجي تحت. دونك غتجيني كوم سا موان في. عاوتاني لقينا من بي ل 2 بي لقيناها في تي 2 الا بغيت في تي 2 او مومون دو بلوكاج تاع هذا. دونك في تي 2 هنا ما حسبتهاش ولكن اون بو لا تروفي حيت هذا الي بلوكي وهذا الي بلوكي. دونك هنا اون دوا لا كالكولي. دونك في تي 2 مع في دي 2 دونك هنايا
لقينا قلنا هي في، دونك هنا اون دوا لا كالكولي. دونك هنا انا ما عاودتش حسبتها. دونك في تي 2 غادي نمشي نكمل لا لو، غادي نرجع نحسبها. دونك هنايا من بي ل 2 بي، من بي بلس الفا ل 2 بي في تي 2، من بي بلس الفا ل 2 بي لقينا في تي 2 ايغال 0. بي بلس الفا حيت il est passé. Voilà, il est passé. Donc من بي بلس الفا حتى ل 2 بي il est passé. Voilà. دونك من 0 لالفا، من 0 لالفا، دونك قلنا ici من 0 لالفا هي من 2 بي، هي من 2 بي ل 2 بي بلس الفا. دونك في تي 2 est nul. Voilà, donc pi. Donc on va travailler l'équation. Donc ici. Donc le montage يكون comme ça. Voilà. Donc هنايا خدمت بالماين الاول تاع U. Donc là درت VT2. Donc خدمت بهاد لي deux équations. Donc عندنا VT2 و VT2 و D2 ils sont les deux passants من الفا ل بي. دونك غيمشيو لقينا في ايغال 0. دونك غنعوض الفوق في ايغال 0 غتمشي عندنا في تي 1 الي ديجا باسون. دونك غتبقى لي في دي 2 ايغال ا يو. دونك في دي 2 بهاد ليكواسيون الثانيه لقيت في تي 2 ايغال موان في دي 2 دونك ايغال ا موان اي. دونك لا لور تاعها غتجي كوم سا. دونك فوالا. دونك هادي لا لور تاع في تي 2. دونك الا بغيت نحسب لا طونسيون موين تاع في، دونك غندير هي 1 سور تي لانتيغرال من 0 حتى ل تي. دونك في دي تي وغادي نعوضها. غندير هي نعوض ب دي تي، غندير شونجمون دو فاريابل. دونك غنرجع نخدم ب 2 بي. دونك لا فالور موين تاعنا حنا ولا لا بيريود تاع هاد لو سينيال هذا هي بي. دونك هي 1 سور بي لانتيغرال من 0 حتى ل بي. ولا طونسيون هنايا من 0 حتى ل بي هنا عندي 0. دونك كاين عندي لا سورفاس كاينه غير من الفا ل بي. دونك غندير غير من الفا ل بي. وشحال كتساوي يو ماكس سينوس تيتا دي تيتا. دونك هنا il y a un changement de variable اللي كنخدموا به. دونك لا غتولي ليا هي 1 سور بي وغنخرج يو ماكس حيت كونستانت غنخرجها من الانتيغرال. داكوغ. دونك ايسي الانتيغرال تاع السينوس هو موان الكوسينوس. دونك كيف حسبنا ديجا قبل. دونك من الفا حتى البي. دونك انا كيف قلت لكم هاد لو سينيال سي لو ميم اللي لقينا في 4 ديود، سي لو ميم اللي لقينا في لو مونتاج تو تيريستور à base avec une charge résistive. Donc حتى لا فالور موين غنلقاوها فحالها. دونك سي يو ماكس على بي. وهنايا دونك غندير موان كوسينوس بي موان بلس كوسينوس الفا. دونك غتولي لنا هي يو ماكس سور بي. وفي هادي غتولي ليا هي كوسينوس الفا موان كوسينوس بي هو ناقص 1 مع ناقص هي زائد 1. فوالا هادي هي لا فالور موين تاع في. نقدروا نحسبوا حتى لا فالور افيكاس. دونك بالنسبه لا فالور افيكاس دونك لا ما كانتش دوني راه عندنا لا فورميل نعطيها لكم دابا. في كاري كتساوي 1 سور تي لانتيغرال من 0 حتى ل تي مي سيت فوا كان انتيغري لا طونسيون او كاري في كاري دي تي. فوالا هذه هي لا فورميل تاع لا فالور موين.
لا فالور افيكاس لا ما كانش دوني بيان سور. دونك نتمنى تكون لا فيديو قرباتكم شويه وشرحت لكم شنو هو ان مونتاج ميكس. دونك الا عجبتكم لا فيديو بارطاجيوها مع صحابكم و n'hésitez pas à me laisser des commentaires comme ça je peux vous répondre et je peux donner plus في les vidéos prochaines ان شاء الله. السلام عليكم.